اللي اسمها داليا المجرمة عاجبتك صح؟ بعرف انك معصبة، بس انت مجبورة تحترمي المطرح اللي انت فيه مثل ما انا مجبور احترمه، واحترم وظيفتي ورتبتي، مفهوم؟ okay، رح انطرك بالشقة. نحكي وبنتفق. روحي هلا عدي حد امك واهتمي فيها، اللي عم تعمليه ما له طعمة. بدك تروقي لنعرف نتفاهم. بدك تحط شغلة براسك، أنا مستحيل إني أتخلى عنك بهالسهولة، عم تسمع؟ أنا مغرومة فيك، مش هخلي أبداً حدا إنه ياخدك مني. أنا ناطرة تليفونك بالليل، بدك تتلفن لي، عم تسمع؟ ليه حسك عم تهدديني؟ لأني عم بهددك. bye زياد.